Yo السلام عليكم l'équipe، ازديدو معكم في new vidéo. Bon l'équipe، جيتوني بزاف وسقسيتوني كيفاش نلعبو GTA San Andreas Online في التليفون. تما جتوني بزاف MTA لعبها في PC، قلتوا لي كيفاه نلعب سام في التليفون. تما على داكشي l'équipe جيتكم فيديو تاع اليوم l'équipe نشرح لكم كيفاش تلعبوا السامب خاوتي، ولا تلعبوا GTA San Andreas Online في التليفون خاوتي، باللواطه شابين خاوتي جزائريين، و même خاوتي بلاكوست بالحاجة واعرة خاوتي، يكون فاهمين. Bon كيما راكم تشوفوا خاوتي، هذا هو ال graphisme اللي راح يقابلكم. تما qualité مليحة ب les mods ملاح، حاجة ما تخصكم l'équipe. Bon l'équipe، حاجة الاولى نروحوا كيفاش طريقه التحميل خاوتي. حاجة الاولى نروحوا ال Play Store، ريشارجو خاوتي SAMP Mobile Launcher. ها خاوتي، حاجة الاولى ها خاوتي SAMP Launcher، تكليكو عليها، تانستالوها خاوتي. انا راني مانستاليها. هاي وين خاوتي الاولى وهاي الزوجة. Bon الاولى تيليشارجيها normal launcher، والزوجة تيليشارجيها من داخل ال jeu، فاهمين l'équipe؟ دوكا ها ولد خاوتي الصام من الداخل كي دايرة خاوتي. انا راني داير ال mod خاوتي، تما راك ندير لكم طريقه كيفية تحميل ال mod خاوتي. ها وين ال serveur خاوتي ولاد algérien، تما اللي حاب يدخل ولا مرحبا به خاوتي. تما دوكا نفهمكم كلش وكيف تدخلوا وكيف تلعبوا معنا. نجو هنايا l'équipe، Discord، هذا هو Discord، ال application اللي تدخلوا ليها. الحاجة الاولى خاوتي تدخلوا ال Play Store، تكتبوا Discord، هاي طلعت لنا Discord، تيليشارجو هاتي خاوتي هذه، ومن بعد l'équipe تدخلوا ليها وديروا register خاوتي، وفتحوا compte خاوتي، يا بال numéro téléphone يا بالايميل تاعكم، فاهمين l'équipe؟ كي تفتحوا، كي تكملوا l'équipe وتكريو compte خاوتي، تدخلوا داخل الوصف خاوتي، تلقاو ال lien تاع Discord يدخلكم هذا ال serveur l'équipe. هبطوا كامل خاوتي، تدخلوا ال mode serveur خاوتي، mode serveur خوتي تدخلوا، ها وين خوتي ميجا، ها وين خوتي هذا اقوى mod جزائري سامب، كليكو عليه l'équipe وروحوا على جوجل. Bon يدينا ل Google l'équipe، téléchargement يدينا direct خوتي اوتوماتيك. ديرو download l'équipe، هاي تطلع لنا download، download l'équipe هاي تطلع. ومن بعد خوتي شنديرو l'équipe؟ نروحو لل Play Store، نريشيرشو خوتي ZArchiver، نطلعو ZArchiver خوتي، هاوينه خضرا خوتي، شفاو عليها مليح، تيليشارجوه. نقارن لا طلع ليه. نديرو open. الحاجة الاولى l'équipe روحو ل Android، روحو لل data، نهودو l'équipe، ها ولا خوتي السامب هذا خوتي، نديرو له تعديل، نزيدو له 12 l'équipe، فاهمين؟ روحو هنايا download، روحو ل open، ديرو نسخ، عاودو ولو خوتي ال Android، عاودو روحو لل data وديرو coller. هذه هي l'équipe. ودوكا مبروك عليك خوتي، راك داخل اكوبيت السامب، تقدر تدخل تلعب normal. على كل حال l'équipe كاين شحال من طريقه باش تحمل ال mod، وكاين شحال من mod l'équipe. يتسمى خوتي اللي قد لل Discord خوتي تاع ولاد Algérie خوتي اللي راه في ال description، من فما خوتي اللي راح نفهموكم، اذا ما فهمتوش راح نزيدو نفهموكم اكثر، ونزيدو راح نورولكم اكثر واش راح ديروا واش مش راح ديروا. كي كوبينا l'équipe ندخلو كامل، ها voilà خوتي تجيكم هذه خوتي vérifier mod actif، ما كاد اكتيف ال mod خوتي. ديروا كيما انا، ديروا FPS limit 60 خوتي FPS. دخلوا خوتي كتبوا ال IP add server، كتبوا ال IP جديد هذا وتدخلكم normal خوتي، تجيكم متعمر كيما راهي دوكا. ها ولا خوتي دخلتنا بال mod عادي. هذا خوتي انا عندي mod قديم، ما عنديش هذا ال mod جديد خوتي. دخلوا هنايا ديروا ال mot de passe، mot de passe تاعكم نتوما، كل واحد عنده mot de passe تاعو spécial، وديروا spawn راهي بالاخضر على اليمنى وتدخلكم المدينة عادي l'équipe كيما راكم تشوفوا. L'équipe كاين شحال من mod في ال Discord خوتي، تلقاهم في هذيك ال room تاع ال mod. تما كاين الفوق فاني les mods قدم l'équipe، تما كل واحد واش يحب ال mod اللي يحبه هو، فاهمين؟ L'équipe دوكا واش راح نديرو؟ ها ولا تيك توك تاعي خوتي، تنساوش تخلونا abonner، راني دايما ندير les lives خوتي، من ذاك Car Parking، من ذاك بابجي، من ذاك سامب ثاني خوتي. ثم دخلوا l'équipe من على شهر l'équipe انا نريقل ال PC تاعي l'équipe، ونوري لكم خوتي الفيديو 5M و les vidéos MTA و les vidéos واعرين ان شاء الله. ثم باذن الله l'équipe. باش نطوروا الحالة bien. مرحبا بكم، رانا مع ولاد Algérien pour le moment. خلونا abonné، j'aime، commentaire. نتلاقاو في فيديو جديدة وشرح جديد وكل شيء. خوتي راه في description، في ال Discord كامل les serveurs بالانستا تاعي بكلش. تمام، ماذا بكم l'équipe تدخلوا وهبلوها l'équipe. ايا تهلاو في رواحكم l'équipe، يلا peace.